بكل سهولة. وها هي الباكيطه ديالي من بعد ما كملت كاع الالوان اللي خاصيني كاملين. ممكن ترجعوا الفيديو قدام تشوفوا التفاصيل. هنا غادي نمسح شويش ديال ال brillant على الوجه، ممكن تحتفظوا به بهذا الشكل هذا. وغادي ناخذ الكرتونه ديالي وغادي نعبر على ديك الدائرة من داخل. ومن بعد ما ساليت هاد الدائرة هذه ديال الغطاء غادي نشبر هاد بونجا بهذه الطريقة هذا، وغادي نشبر من هنا دائما بعد ال rouleau هذا باش نعبر عليه القياس بهذا الشكل هذا. وغادي نعبر بالستيلو، يعني الستيلو شي حاجة ضرورية من عندكم الشكل هذا. وغادي ندوز باش نقطعه. باش ملي كنلصق هادي من الداخل ديال هيدا كنعمل كنلصقها بالسيليكون هيدا، وكنعمل هادي فوق منها حتى هي كنلصقها باللصق. يلا من بعد كنعملو هاد الدوار هنايا، وكنجيو لهاد الحاشية، كنجيو لهاد الحاشية هادي كنعمرو هاد الحواشي من هنايا، كنعمرو مزيان بهاد الحواشي. دائما نعملو بلاستيكه اولا شي حاجة من تحت باش ما تلصق لكم شي في les nappes ديالكم ولا غطاء العمل. وعلى فكرة اخرى، هادو الا بغيتو يعني تصبغوهم من قبل كتصبغوهم، يعني من الداخل كتصبغوا، ما كاين حتى شي فهمتي. الا بغيتو يعني تغطيو العيوب اولا شي حاجة كتصبغوهم من هنا باي صباغه بغيتوها، المهم الصباغه تكون يعني تماشى لكم مع هاد الاشكال هذا. من بعد ما لصقت هاد القاعدة وبونجا كندوزو لهاد الكولا، هي هادي الكولا د flambeau كتكون بهذا الشكل هذا، تكون بهذا الشكل. كنشبرو الطريش ديال البونجا اولا الشيتا اولا باش ما بغيتو. كنجني هذا شوية شيده بهذا الشكل هذا، كندهنو بهاد البلاصة هنايا، كندهنو هنايا شوية. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide. لاستيك ديال ديك الجبابات اللي كيجيو في السراول، يعني كتزيروه مزيان، كتشدوه من الوسط ومن هنا من تحت، يعني باش كيتشد مزيان عندكم، باش ما كيجيوش ديك الفراغات بصفة نهائيه، وكتخليوه يبت ليلة كامله. ومن هنا يعني كفكرة انه يعني تشبروا اي ثوب عندكم، بالخصوص يكون يعني متواتي مع هذا اللون هذا كيف ما كان الثوب ديالو، يعني الالوان اللي عملتوهم هنايا شبروا اي لون اخر ولصقوه من هنا بالسيليكون عادي او لا اي لصق كيلصق، غادي تلصقوه من هنا باش ما يبقاش يبين هاد القاعدة هذه. وهذا الشكل ديالنا من بعد ما نشف مزيان، بعد ما قبط مزيان، كيجي لهذا الشكل هذا، كيجي الغطايه ديالو هنا، كيجي بهذا الشكل هذا. وكفكره اخرى الا بغيتي تعدل، يعني اللي بغى يعدل يعني اليد ديالها يهزو منه، يعني ممكن تمشيو يعني تشريو ديك الجوهرات الكبار اولا ديك اليدين ديال les dragées كبارين، ويعني تصبغوهم اولا يعني ديك الجوهرات وكتلصقوهم هنا يعني في الوسط، كيبقاو باليدين ديالها. انا صراحة حاليا ما عنديش متواجده، ولكن في شي فيديو اخر غنبين لكم هذه نيت من بعد ما نعمل لها الجوهرة ديالها، كيجيو بهذا الشكل هذا كامل بهذا الشكل هذا. وكنتمنى يعجبكم، وما تنساوش الاشتراك بالقناة و j'aime. وهادو يعني ديال المربعه ديالها كتجي على هذا الشكل هذا، يعني عندها عامله فيها l'accessoire ديالي، كتجي بهذا الشكل هذا، حتى هي بنفس الزواقه ونفس الالوان. عندي هذا اللي عملت فيه، هذا اللي عملت فيه هنايا، عملت فيه قهوي يعني بني، عملت فيه هنايا نحاسي، عملت فيه مذهب حتى هو، يعني عملته بنفس الطريقة هنا كيف هنا كيف هنا. وهذه عملت كما في الشكل هذا اللي غنشاركو معكم ان شاء الله، نشارك معكم ان شاء الله في القريب. هذا ب10 سنتيم، حتى هو نفس الخدمة ديال هذا. وكنتمنى ان الاعجاب ديالكم الفيديو، الاعجاب ديالكم، وكنتمنى تشجيعاتكم، ونتلاقاكم ان شاء الله في فيديو قادم بصحة وسلامه وعافيه. وشكرا. هذا هو الشكل النهائي ديال les boîtes ديالنا. يعني ممكن تعملوا فيهم اكسسوارات، ممكن تعملوهم باحجام كبيره، يعني تقدموهم يعني كطاوله ديال البوفيه في الافراح، يعني في المناسبات، يعني تعملوهم طاولة ديال الاستقبال. وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى تجربوهم، وبالصحه والعافية الى عجبكم ان شاء الله.